Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. Donc اليوم غنخدم معكم la partie ديال la part du marché. Donc قديت لكم واحد la définition وجوج ديال les exercices باش تفهموها. j'espère نكون نتوفق اني نوصل لكم هذاك الشيء اللي خاصكم تعرفوه، حيت اغلبيه فيكم كاين اللي تيعرف يخدم la part du marché وما عارفش شنو هي علاش كيخدمها، علاش كتصلح. وكاين اللي تيضبط مثلا الكالكول في بروميير اني وكيجي دوزيام اني وكينساه حيتاش ما كانش فاهم بالاصل. دونك ديما الفهامه تحاولوا تفهموا قبل ما تخدموا شي حاجه وتعرفوا علاش كنديروا ديك الحاجه، حيت كل ما عرفتوا لامبورطونس ديال هذيك الحاجه في الخدمه ديالكم ولا في قرايتكم ولا في حياتكم بصفه عامه تتبقى لكم في البال. دونك ندخلوا نيشان لا ديفينيسيون ما نطولوش. La première définition, le premier définition, la part du marché d'un produit ou d'un service ou d'une entreprise, d'un marché donné, et le pourcentage de ses ventes sur ce marché par rapport au total des ventes de ce produit faites par ses concurrents et elle-même. Donc, la part du marché, هي بحال قلتي الحصة، يعني الحصة كنقدروا نكالكوليو تنديروا الحصه ديال شي برودوي في السوق ولا الحصه ديال شي سيرفيس في السوق ولا ديال شركه بصفه عامه، يعني كاع لي برودوي اللي تدير ولا كاع لي سيرفيس ديالها. دونك هنايا كنقارنوها مع لي زونتربريز الاخرين. تتكون بيان سور الريزولطه تتكون اون بورسونتاج، يعني نسبه مئويه. سي بون تتقارن بلي فونت ديال دي زوتر برودوي ولا سيرفيس ديال لي كونكورون ديال l'entreprise في لو ميم سيكتور. ديما هنا تنخدموا في لو ميم سيكتور. لا ديفينيسيون الثانيه درتها لكم اون ريزومي سهله باش تحفظوها. est un indicateur qui représente le pourcentage des ventes par rapport aux ventes totales du secteur. كلك هو واحد لانديس ولا واحد لانديكاتور اللي تيبين لينا كيف قلت لكم قبيله النسبه المئويه ديال المبيعات مقارنه بالمبيعات الاجماليه ديال السيكتور. كيف قلت لكم كنبقاو ندرسوا في سيكتور واحد، ما تنخلطوش، يعني كاينين لي زونتربريز مكلاسيين كل وحده في السيكتور ديالها. ثاني حاجه هنايا كيفاش تنديروا الكالكول ديال لا بار دو مارشي. دونك كومون اون كالكولي لا بار دو مارشي. كلكنا لا بار دو مارشي peut être calculée en valeur et en volume. ملي تنقولوا ملي تسمعوا هنا الفالور عرفوا بلي شيفر دافير، يعني القيمه ديالها، القيمه الماديه شيفر دافير. و en volume يعني الكونتيتي، يعني الحجم ديال المبيعات. هادو ضروري تفرقوا بيناتهم، حيت ان فوا غتخلطوا فالور مع فوليوم القاعده غادي تخربق لكم والتمرين غادي يخرج غلط. دونك اول حاجه عندنا لا بار دو مارشي ريلاتيف. دونك لا بار دو مارشي فيها جوج ديال الانواع، كاينه ريلاتيف و ابسولو. ريلاتيف جات من ريلاتيفمون، يعني بحال الا كنقارنوا لا بار دو مارشي ديال واحد لونتربريز مع واحده اخرى. دونك لا بار دو مارشي ريلاتيف سو كالكول toujours par rapport au principal concurrent. Après la part du marché absolu. Absolu هنايا هي qu'elle se calcule toujours par rapport au total. Donc ça ناخذ التوتال ديال لي زونتربريز اللي في السيكتور، سواء عندنا لو شيفر دافير ديالهم ولا الكونتيتي ديالهم الفوليوم يا ربي، و تنبقاو نقسموا كل هذا كل مثلا لي فونت ديال هذيك لونتربريز اللي بغينا نعرفوا لا بورسونتاج ديالها في المارشي على التوتال ديال لي زونتربريز كاملين، باش كنعرفوا الحصه ديال هذيك لونتربريز في السوق، شحال تتبيع في السوق، شحال مقارنه معهم. غادي نخدموا اول اكزرسيس على لا بار دو مارشي ابسولو. دونك ندوزو ليكزرسيس دابا على لا بار دو مارشي ابسولو. عطيتكم هاد لو كا قديتو ليكم، حطيت لكم فيه 3 ديال لي زونتربريز وعطيتكم لي دوني اللي عطيتكم لي فونت اون فالور و اون فوليوم باش تطبقوا القواعد بجوج ديال ابسولو، يعني حتى هي الابسولو تتكالكولا بالفالور و بالفوليوم. دونك عطيتكم لي دوني بجوج باش القاعده باش تخدموهم بجوج. بالنسبه للقاعده ديال اللي غتخدموا بها لا بار دو مارشي اون فالور اون فوليوم نسيت نحطها لكم هنايا.
دونك غنحطها لكم في باغ دانفو في صندوق الوصف وغادي تلقاوها. المهم غادي نشرح لكم هنا كاع ما غتلجؤوا نتوما لصندوق الوصف. دونك نوطيو معايا هادشي اللي غادي نقول لكم. غادي نبداو حنايا بلونتربريز الاولى، لونتربريز اكس. عندنا لي فونت اون شيفر دافير، و يعني غادي نخدموا لا بار دو مارشي اون فالور يعني لو شيفر دافير لي فونت اون فالور 300,000. شفتوها هادي هنايا لا بار دو مارشي اون فالور. شنو غادي كيفاش غادي نقدروا نخرجوا لا بار دو مارشي ديال هاد لونتربريز اكس؟ اول حاجه تنخدموا التوتال ديال لي زونتربريز كاملين. دونك غنجمعوا لي شيفر دافير بثلاثه، 300,000 بلس 120,000 بلس 550,000. دونك ملي جمعنا التوتال غادي تعطينا 970,000. دونك تاكدوا من الكالكول، نقدر نكون انا غلطت، المهم الميثود صحيحه 100%. دونك كيفاش غادي نخدموا لا بار دو مارشي اون فالور؟ دونك في لا ليني الاولى غادي ناخذوا هذيك 300,000 ديال لونتربريز اكس ديفيزي بار توتال ديال لي زونتربريز كاملين فوا 100. داكوغ، سوا ديروها هكا كامله 300,000 ديفيزي سور 970,000 فوا 100 تخرج لكم هكا في كالكول، ولا تقسموا ديروا غير 300,000 نقسم على 970. المهم لا ميثود بجوج صحاح. والريزولطا ما تنساوش تكتبوها اون بورسونتاج. هذه هي الميثود الاولى. دونك تنديروا لو شيفر دافير ديال لونتربريز اللي حنا باغيين اللي بغينا نحسبوا ليها لا بار دو مارشي ديالها. بعد المرات كيعطيوك تحسب غير ديال اونتربريز وحده، دونك تدير هذيك لي فونت ديالهم كاملين فوا 100 باش تعطيك لا بار دو مارشي اون فالور. لونتربريز دونك لونتربريز اغريغ غادي نخدمو حتى هي بنفس الميثود. غناخدو لو شيفر دافير ديالها 120,000 مقسوم على التوتال فوا 100 غتعطينا الريزولطا اون بورسونتاج. عطاتنا 12.37%. دونك ما تنساوش هاد لو بورسونتاج عفاكم ضروري يكون. غادي نمشيو لونتربريز الاخرى زاد، حتى هي نفس الطريقه. لو شيفر دافير ديالها ديفيزي سور لو توتال ديال شيفر دافير ديال لي زونتربريز كاملين، حيت كنقارنوا كل اونتربريز بالاخرى. دونك شيفر دافير ديالها ديفيزي سور توتال ديال لي زونتربريز كاملين فوا 100 غتعطينا 57,000 57%. هادشي في اطار لا بار دو مارشي اون فالور. دابا غادي نمشيو لا بار دو مارشي اون فوليوم. يعني الا قال لكم كالكولي لا بار دو مارشي اون فوليوم غادي تخدموا بالكونتيتي. دونك عقلوا عليها بحال هكا، الفوليوم يعني حجم المبيع، شحال بعنا سي بون. دونك هنا ما كاين حتى شي فرق، حتى هي كتخدم بنفس الميثود، غير هي تخدم بالكونتيتي. دونك الكونتيتي ديال لونتربريز اكس هي 18,000 طن، غادي نديروها ديفيزي سور توتال. دونك هنا عاوتاني غنجمعوا التوتال ديال لي كونتيتي كاملين 18,000 بلس 7,000 بلس 25,000. دونك هادشي كله بالطن كتعطينا 50,000 طن. دونك 18,000 على 50,000 طن فوا 100 حتى هي نفس الشيء غتعطينا 36%. غادي نمشيو لا ليني الثانيه اونتربريز اغريغ 7,000 الكونتيتي ديالها هي 7,000 ديفيزي سور هذا التوتال فوا 100 حتى هي عطاتنا 14% اون بورسونتاج. لونتربريز الاخرى زاد عندنا 25,000 حتى هي غادي نديروها ديفيزي سور هذا التوتال فوا 100 غتعطينا 50%. دونك هذه هي لا بار دو مارشي ديال هاد لي زونتربريز، وفي التوتال تتعطينا 100%. بالنسبه لا بار دو مارشي ابسولو كتعطينا توتال 100%. غولاتيف لا ما كتعطيناش 100%. دابا في لو دوزيام كا ديال لا بار دو مارشي غولاتيف عطيتكم واحد لينونسي عطيتكم واحد لوكا، عطيتكم واحد ليكزامبل ديال لي زونتربريز ديال المجال ديال هكا التليفونات والالكترونيات بصفه عامه وكذا، باش يبقاو لكم في بالكم وفي نفس الوقت باش تفهموا. وهاد بالنسبه لي فونت راهم صحاح، لي فونت اون كونتيتي راهم صحاح، يعني جبت لكم شي حاجه اللي هي غيال. بالنسبه لي نونسي تيقول avec le début de la reprise en Chine
en mai et le retour progressif à la vie en fin de juin. Donc dans la plupart des pays عندنا هنايا Counterpoint Research، هذه مجلة ولا هذا ان سيت كيدير الاحصائيات، هذا سيت انجليزي bien sûr. Gallup a publié un rapport officiel sur la répartition des parts du marché entre les entreprises au deuxième trimestre. Donc la deuxième trimestre هي 3 شهور الثانية في 2020 اللي هي كتبدا من هذا من جوان حتى الاوت جو بونس 3 موا هي هذيك. التريمستر الثانية هي كتبدا من افريل حتى لجوان. دونك هاد الاحصائيات ديال هاد التريمستر الثانية في 2020. ندوزو ليكزامبل ديالنا، عطيتكم 3 ديال لي زونتربريز راه معروفين بيان سور، كلكم كتعرفوا سامسونج وهواوي وابل. لوكال اللي عطيتكم هنا غادي نخدمو لا بار دو مارشي ريلاتيف اون فوليوم، يعني بالكونتيتي. نفس الطريقه اون فالور، يعني ما بغيتش نطول عليكم نعطيكم اون فالور عاوتاني، عطيتكم غير وحده نفس الميثود. حتى في لوكال الاول، غير في لوكال الاول باش تعقلوا مزيان وتعرفوا شنو هي اون فوليوم و اون فالور. اما الميثود كتبقى ميثود وحده. سي بون، ندوزو لي زيكزامبل كدا. عندنا سامسونج، لونتربريز اللي سميتها سامسونج. لي فونت ديالها اون كونتيتي غير في لا دوزيام تريمستر في 2020 كانت 54 مليون و 800 الف. يعني هادو هما لي فونت، يعني لي تليفون و لي بيسي بجوج. الخانه الثانيه ديال بوزيسيون خليوها من بعد. داكوغ. هواوي لي فونت ديالها وصلوا 54 مليون و 200 الف. ما كاينش فرق كبير، يعني غير بجوج بهم 54 مليون. ابل 37 مليون و 500 الف، بعد 37 مليون و 500 الف ما بين يعني لي بيسي و لي تليفون. لا بار دو مارشي اون فوليوم شنو هي هنايا؟ يعني حنا دابا تنديروا الكالكول ديال لا بار دو مارشي ريلاتيف. دونك تنحسبوا مثلا عندنا حنا هنايا لي فونت اون كونتيتي، دونك لا كونتيتي ولا الفوليوم ديال لي فونت ديال شي انتربريز ريلاتيفمون لي فونت ديال انتربريز اخرى. يعني بحال الا قلنا بالنسبه لي فونت ديالها بالنسبه لكذا، يعني بحال تنقارنوا هنايا، بحال يعني تنهزوا الكونتيتي ديال لونتربريز مثلا سامسونج على لي فونت ديال شي انتربريز اخرى فوا 100. هذه هي القاعده ياك. مي قبل من هذا الشيء كيخصنا نصنفوا البوزيسيون ديال لي زونتربريز اللي عندنا. كيفاش هاد التصنيف؟ تناخدو فين هو اكبر شيفر دافير، فين هي لونتربريز اللي رياليزات لينا ان غران شيفر دافير. هذيك كتسمى لايدر، هي اللايدر في لو مارشي، يعني هي اللي عندها اول المكانه الاولى ولا المرتبه الاولى في لو مارشي، كتسمى لايدر. كنمشيو عاوتاني كنمشيو لا دوزيام انتربريز ولا لونتربريز اللي عندها لا دوزيام بلاص ولا لا دوزيام بوزيسيون، يعني المرتبه الثانيه في لو مارشي، كتسمى شالونجر. داكوغ. واخر انتربريز هنا كيعطيونا 3 ديال لي زونتربريز، يعني كاع لي كال اللي تحطوا من قبل كاينين 3. ابل هي السويفر حيت هي عندها غير 37 مليون و 500 الف. دونك سامسونج هي الاولى، هواوي هي الثانيه وابل هي الثالثه. الا بغينا نحسبوا دابا عندنا سامسونج قلنا هي اللايدر، دونك لا بار دو مارشي اون فوليوم ديالها كي غتكون. انا غادي نوريكم القاعده دابا. الا بغينا نعرفوا لا بار دو مارشي ديال اللايدر، ها هي هنا. اللايدر هي l'entreprise celui qui occupe la première place في لو مارشي، يعني اللي عندها المرتبه الاولى في لو مارشي. القاعده ديالها هي كوم سويت، كناخذوا لو شيفر دافير ديالها ديفيزي سور لو شيفر دافير دو l'entreprise challenger فوا 100. يعني l'entreprise اللي عندها المرتبه الاولى
الشيفر دافير ديالها ولا الكونتيتي ديال لي فونت ديالها sur لو شيفر دافير ديال لونتربريز شالونجر فوا 100. دونك تنقارنوا المرتبه الاولى، الشركه اللي عندها المرتبه الاولى، بالمنافس ديالها المباشر اللي هو شالونجر، يعني هو اللي قريب ليها، كنقارنوه بها، يعني كنقارنوه بالاقرب. هذه هي القاعده ديال لايدر. دونك لايدر هنايا لو شيفر دافير ديالها قلنا هو 54 مليون و 800 الف، غادي نقسموه على لو شيفر دافير ديال لونتربريز شالونجر اللي هو 54 مليون و 200 الف فوا 100، ها هي كتعطينا 101%. هذه هي لا بار دو مارشي اون فوليوم ريلاتيف. داكوغ. دونك نمشيو لونتربريز الثانيه شالونجر. دونك سنعتمدوا على البوزيسيون باش نخدموا هذا لا بار دو مارشي ريلاتيف. ندوزو للشالونجر. شالونجر القاعده ديالها كتقول انه لا بار دو مارشي ريلاتيف ديالها soit en valeur soit en volume se calcule comme suite. تناخدو les ventes ديالها ياك les ventes ديال l'entreprise challenger divisé sur les ventes ديال لايدر، يعني l'entreprise اللي عندها مرتبه اولى فوا 100. علاش قسمناها على لايدر وما قسمناهاش على سويفر كيف ما درنا في الاول؟ هنايا بحال الا قلتي لي زونتربريز بحال كيخدموا بهذا المثال، كيشوفوا فينا هي كيف كنقولوا حنا قارن راسك مع اللي احسن منك وما تقارنش راسك مع اللي قل منك. هذا الشيء اللي خدام في هذا اللوكا. شالونجر وسويفر تنقسموهم على لايدر، تيتقارنوا باللايدر، واللايدر تتقارن بالمنافس اللي قريب ليها، يعني اللي في تحت منها ما عندهاش شي حد اخر. دونك ضروري تقارن راسها مع اللي تحت منها مرتبه. دونك هكا باش ما تنساوهمش. دونك شالونجر هنايا غناخذوا لو شيفر دافير ديالها اللي هو 54 مليون و 200 الف، غادي نقسموه على 54 مليون و 800 الف، هذا هو لو شيفر دافير ديال لايدر فوا 100 صافي غتعطينا لا بار دو مارشي ريلاتيف. هنايا عندنا اون فوليوم كونتيتي تستخدموا بداكشي اللي عندكم. سويفر قلنا حتى هي غتقارن مع اللايدر، دونك غناخذوا لو شيفر دافير ديالها ديفيزي سور لو شيفر دافير ديال لايدر فوا 100 غتعطينا 68 الف. صافي صافي. والتوتال هنايا غير درناه صافي باش نديرو لهم الخاطر. المهم ديما التوتال تيدار، مهم ما يدوخكمش التوتال. في لا بار دو مارشي ابسولو تنخدموا بالتوتال، تنقارنوا كل اونتربريز بالتوتال ديال لو مارشي فوا 100. ريلاتيف نو، تنخدموا لي فونت ديال هذيك لونتربريز اللي بغينا كتقارن بلونتربريز اللايدر اللي اعلى منها مرتبه. داكوغ. الا كانت هذيك لونتربريز اللايدر تتقارن بشالونجر، واذا كانت شالونجر ولا سويفر كتقارن باللايدر. يعني دائما هذوك لي زونتربريز اللي في المرتبه الثانيه ولا الثالثه تتقارن باللي اعلى منها مرتبه. دونك هكا باش تضبطوها، ما يدوخكمش التوتال. هنا ما غنخدموش بالتوتال. سي بون، هذا هو الكور ولا هذه هي البارتي ديال بار دو مارشي بصفه عامه. حاولت ندير لكم هاد ليكا باش تضبطوها وباش تزيدوا تفهموا اكثر. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش تدعموني بلي لايك ديالكم وبلي كومونتير باش نوجد لكم هذاك الشيء اللي خاصكم.